سبحان العظيم الأعظم. قال الإمام الحسين عليه السلام: سبحان الرفيع الأعلى، سبحان العظيم الأعظم، سبحان من هو هكذا ولا يكون هكذا غيره، ولا يقدر أحد قدرته، سبحان من أوله علم لا يوصف وآخره علم لا يبيد، سبحان من على فوق البريات بالإلهية فلا عين تدركه ولا عقل يمثله ولا وهم يصوره ولا لسان يصفه بغاية ما له من الوصف، سبحان من علا في الهواء، سبحان من قضى الموت على العباد، سبحان الملك المقتدر، سبحان الملك القدوس، سبحان الباقي الدائم.